السلام عليكم، مرحبا بكم عند مجوهرات الجلاوي لبيع وشراء الذهب الجديد والمستعمل. كيف الأحوال؟ صحة bien. قولنا برك ال qualité إذا تبان bien ولا ماشي bien. نوريكم شوية les trios، حاجة شابة. Ça va، صحة لاباس. Trio sans pierre هادوما فيهم 4 موديل. شوف الله يبارك شحال شابة. خاوتي بارطاجيو لنا ال live هذا، partagez le maximum. Family Gold حاجة شابة، يدي 27 32. كاين bracelet هذا يا شباب ثاني في ال Cartier، bracelet شغل gourmette. خوتنا بارطاجيو لنا ال live هذا، هاجي باش نوريكم حوايج واحد اخرين. راني بارطاجيت سنة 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 هكذا لي partager ماركيو ان شاء الله باش يشارك معنا في طنبول غنقارب السحب ما بقاش. Les bagues هادو عندنا كامل les tailles، يديرو 3200 300 3600 كل وحده السومه ديالها. شوف الله يبارك شاشة. La bague de fiançailles في la pierre carrée في الاوغا في المدورة فيهم les couleurs les pierres هادو، فيها في ال vert bleu في ال blanc، هنا كامل les couleurs. كاين هاد الموديل شباب بزاف، فيها في ال carré في ال noir. Bulgari هذا ما يحبش يموت الموديل هذا solide. La boucle في pistache 18 19 21 17 50 كل وحده شحال السومه ديالها. وعندنا كامل الاشكال، حاجة تاع كل يوم. السلام ورحمة الله وبركاته. احمد شوف برضو شحال شباب الله يبارك. سلعة ما شاء الله. عودنا بارطاجيو لنا ال live هذا برك، راهي ضعيفة الحالة. 44. ام بيلسان الله يبارك، الله يبارك فيك. توفيق خويا سنسل بلي يقول ما تعملك اختي يا خويا، خويا احمد عملك هادو في ال deux pièces. هذا هكذا هادو كامل في l'affaire عندنا في ال corno، في ال tapis d'or، في ال tressé américain. américain ثقيلة هادي فيها 60 غرام. bracelet تاع لويز. لكم live خفيف برك، هذا ماك كي طولنا عليكم بزاف. gourmette تاع pendentif، gourmette américaine. Les cordons عندنا كاع الانواع، في trois couleurs، في ال jaune، هادو كاع في l'affaire. 26 9 هادي واحد 25 هكداك. هادي prix تاع l'affaire، هادي دير 930 كان 930. شوف شحال شابة الله يبارك. هنا في ال Cartier. ورينا الخواتم، هذا وريت لك تعاودي شوفي برك ال live تلقاي الخواتم تلقاي كلش. عندنا les bagues في الكرازيلا في l'affaire تاني، هاهم ليك شحال شباب هذا الله يبارك، 4,600,000، 4,700,000. جبت لي شوف هذا الخاتم، جبت لي la bague هادي كبيرة، هادي هادي قدامها، هادي ولا في l'affaire شباب بزاف. شنو سومتها شحال؟ طبي تشوف ديرها على 930، 930. تاع 4,473,000. 4 ملايين 470. عطيها لي. واش رايكم؟ 4 ملايين 470. باقا الله يبارك. جيورديني جوج حشر. prix تاع l'affaire. اللي تحب حاجة شابة ما ديباسيش 5 ملايين، عندنا سلعة تاع l'affaire. L'affaire هذه. Affaire. ايه. واه. واش رايكم؟ ارجع بارطاجيونا ال live برك خاوتي هادو باش نزيدو لكم حاجة واحدة اخرى، ماشي مطولين عليكم، live خفيف برك هذا ماشي. ونقول لكم مرحبا بكم عند مجوهرة الجلاوي لبيع وشراء الذهب الجديد والمستعمل، المحل بالرغاية. رانا كيما pompe essence تاع لافي تاع الرغاية، انا قراب ليها. تلقاو فوق المحل هاي لك مجوهرات جلاوي، هاي لك مجوهرات جلاوي، مجوهرات جلاوي. هذه اللي حتصيبوها اللي تجيو ان شاء الله المحل اللي زرنا. مرحبا بكم ونقول لكم يعطيكم الصحة. أنا كنت تبعت ال live هذا الخفيف، ونتلاقاو في ساعة الخير إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.